The Unusual Suspect, The Green Mile, Pulp Fiction, Braveheart, Silence of the Lambs، كل هذه أفلام من أجمل أفلام التسعينات، لكن مع الأسف ما هي متوفرة على نتفليكس في منطقتنا. فسوينا لكم قائمة بأجمل أفلام التسعينات اللي متوفرة على نتفليكس وفي منطقتنا كمان. بس قبل لا نبدأ لا تنسوا تشتركوا في قناتنا وتفعلوا التنبيهات، لأنه عندنا قوائم رهيبة جاية في الطريق. نبدأ قائمتنا ممكن بأشهر فيلم في القائمة كلها، الفيلم اللي غير السينما من بعده، ورغم أنه أجزاءه الثاني والثالث صراحة كانوا ماش، لكن يظل الفيلم الأصلي من أجمل أفلام التسعينات. The Matrix يحكي لنا قصة صراع البشر مع الآلات اللي مستعبدتهم بطرح استثنائي ومختلف. شخص من طبقة فقيرة ويا دوب متعلمة يتفوق على دكاترة في الجامعة بعبقريته في الرياضيات، لكن مشاكله النفسية كانت عائق أمام نجاحه. قصة سلسة وتمثيل مقنع ورائع من مات ديمون وروبن ويليامز يخلي جود ويل هانتنج فيلم ما يتفوت من أي واحد يعشق الأفلام. في الجهة المقابلة شخص بذكاء منخفض لكن طيبة قلب كبيرة يعاشر كثير من الأحداث اللي ما تدخل العقل، لكن قصته مثيرة لدرجة ما تبغى تفوت ثانية. توم هانكس فاز بالأوسكار على هذا الدور الرائع في فورست جامب. شخص بميول نازية نشوف حياته من منظورين، الأول هو في قمة العنصرية والكراهية ضد أي شخص ما هو أبيض. المنظور الثاني بعد خروجه من السجن ومحاولة أنه يمنع أخوه الصغير أنه يسلك نفس الطريق. إد نورتون يؤدي دور مقنع وهو نازي ومقنع وهو شخص مسالم في فيلم أمريكان هيستوري إكس. جرائم قتل مبنية على خطايا السبعة، مورغان فريمان وبراد بيت في أدوار شرطة تبحث عن هذا المجرم، فيلم من إخراج العبقري ديفيد فينشر، والفيلم اللي ما يتفوت هو 7 What's in the box. نذكر حقبة التسعينات بدون ما نذكر فيلم لمارتن سكورسيزي شيء مستحيل. قصة طفل يصعد سلالم الإجرام من جرائم صغيرة إلى صفوف المافيا الأمامية، مزيج رائع من الممثلين ري ريولتا، روبرت دينيرو، جو بيشي، لوران براكو في التحفة الفنية جود فيلس. طيب خلينا نبعد شوي عن الدراما. مع الأسف أغلب أفلام الكوميديا حقت التسعينات الممتازة ما هي متوفرة على نتفليكس في منطقتنا، لكن جاكي تشان وكريس تاكر يسوون لنا ثنائي كوميدي ممتع في الجزء الأول لرش أور. مع أنه كثير من المشاهد تحسها رخيصة بمعايير اليوم، لكن يظل فيلم خفيف ولطيف ومضحك. للرومانسيين الحالمين فيلم عن الموت يقرر ياخذ إجازة، وخلال إجازته يقع في الغرام. دراما خفيفة من بطولة براد بيت وأنثوني هوبكنز وكلير فلوراني في فيلم ميت جو بلاك. وطبعا ما تكمل القائمة بدون أفلام عائلية ممكن تستمتعوا فيها مع العائلة. الأول عن طفلين يلاقوا لعبة محبوس فيها رجل غريب، لكن الأغرب أن الرجل واللعبة حيدخلوهم مغامرة ولا في الخيال. روبن ويليامز يبدع في فيلم جومانجي الأصلي. الثاني عن طفلة تعيش في بيئة بائسة ما بين أهل حرامية ونصابين، مديرة مدرسة عنيفة، أطفال متنمرين، لكن في لحظة تكتشف ماتيلدا أنه عندها قوة خارقة والمعادلة كلها تنقلب موازينها. طيب انتوا اعطونا في التعليقات ايش الافلام اللي تنصح فيها موجودة على نتفليكس في منطقتنا. وهذه كانت 10 افلام من التسعينات ممكن تتفرج عليها في نتفليكس اليوم. لا تشتركوا معنا ونشوفكم ان شاء الله في فيديو ثاني. على ألف خير. مزيج رائع من الممثلين ري ريولتا، روبرت دينيرو، جو بيشي، لورين براكو في التحفة الفنية جود فيلس.